دخل الديوان في صميم الرقمنة، وأنهى كل أو رقمنة كل الكتب الدراسية وكل الكتب المرافقة والأدلة الخاصة بالمعلمين، فهي توجد الآن على شكل تطبيقين، تطبيق أونلاين وآخر offline. منتدى النساء تنسيقية المجتمع المدني، اليوم رانا نرافقوا هذه المجموعة نتاع النساء، وهذا لانطلاق الموسم الدراسي لمحو الأمية. وهاد النساء احنا دائما معاهم، نشجعوهم للقراءة، نشجعوهم للتعلم، نشجعوهم للحرف، يعني ما نخلوهمش وحدهم، وإن شاء الله نتمنوا لهم كل التوفيق. خياطة الضرب الأول وتنازلت على كل شيء كي جاني هذا المرض، كل شيء تنازلت عليه. كنت بالي نحفظ غير القرآن، أدعية، أذكار، هذا اللي كنت باغا نحفظه، ولقيت روحي الحمد لله نكتب نقرا كل شيء نعرفه درك. بريت الحمد لله، راني في 8 سنين قلعت ال chimie، قلعت كل شيء، ولحد الآن مانيش ناسيه نحو الأميات، وخرجت وتخرجت كما نقولوا وتحررت، بصح نبغي نولي معلمتي نقرا عندها.